سلام خوتي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة ديالكم عالم فاتي. اليوم نهضروا على اللاعب الدولي المغربي الطيب ايمن برقوق اللي جاي يدوز الاجازة ديالو والعطلة الصيفية في المغرب. ايمن برقوق قام بالتكفل بعمليتين جراحيتين مكلفتين لطفلين من الحالات لجمعية يلا نتعاونوا بمدينة طنجة اللي كترأسها السيدة نوال الفلالي. الحالة الأولى لطفلة يتيمة الأم وخاصها عملية على المصران الغليظ وتكفل بمبلغ 45,000 درهم وهي من نواحي شفشاون. أما بالنسبة للحالة الثانية لعملية القلب المفتوح وهي لطفل من فاس والثمن ديالها 80,000 درهم. فكما كتشوفوا معايا في الصور كذلك جا وقام بزيارة للمصحة، وكما كتشوفوا الفيديو نشرته السيدة الرئيسة نوال الفلالي رئيسة جمعية يلا نتعاونوا. فالله يجازيه بالخير ويوفقه في حياته كيف ما فرح هاد الوليدات، وكنتمناو ليهم الشفاء العاجل. هاد الفيديو نشرته السيدة نوال الفلالي على انستغرام، وكذلك كتبت جميع المعلومات اللي اعلنت عليها في بداية الفيديو، وافتخرت بزاف بالمعرفة ديالو، وقالت كذلك باللي فرح جميع الوليدات اللي كانوا في المصحة بالهدايا. والفيديو كيوضح كاع هادشي. كما كتشوفوا، وتقدروا تلقاوه على صفحة انستغرام صوت وصورة ديال رئيسة جمعية يلا نتعاونوا.